بدي مصاري، منين بدي اجيب مصاري؟ منين؟ ما في غير احمد اتصل عليه، خليني اتصل عليه. الو، سلامات، شلونك احمد؟ طمني عنك، شو اخبارك؟ اسمعني، بحتاج شوية مصاري، شغلة 600 700 دينار، دينا ليومين ثلاثة اذا معك. بالدار اني استناك. ماشي، حول جاي. سلامات. السلام عليكم. الله يخليك غالي، حول تفضل. شلونك؟ شو معلم؟ اتصلت علي بدك مصاري. متضايق شوي على مصاري، يعني إذا معك 500 600 دينار بس شغلة كم يوم، 4 أيام. على الأكيد 4 أيام. 4 أيام. بس ما تخوزني يا أبو بكر. لا لا، يعني أنت مثل أخوي وبدي أعطيك المصاري. بس 4 أيام. مو بيناتنا ظبط المصاري. اموري شوي ورجع لك اياها، فكرة. مو بيناتنا المصاري معلم. معلم هذول 550 دينار. الله يجزيك الخير يا رب. يا متى بترجع لي اياها؟ 3 4 ايام بتواصل معك، والله انك كفو كفو بيضتك. يلا بدك شيء؟ خلينا نضيق امك. والله بدي اروح مستعجل. خلك شوي. في واحد بالتاني بده يتدين مني كمان. الله يجزيك، الله يجزيك الخير. الله يسلمك. الله يحييك. معنا خير ابو المعسلين. السلام عليكم. عليكم السلام، أهلا وسهلا، هلا. والله بالراحة. تعرفين شي محل للبيع أمراض الحمل؟ والله احنا مفكرين نبيعه كم يوم. قريت عنه شيء؟ 300. 300 مع بضاعة؟ يا سيدي مع بضاعة ولا يهمك. اشتري. يا سيدي يلا. 300 ما حضروا؟ اكيد ما حضروا. لا ما حضر يا انا حضروا البضاعة. هاي المطاطا ايه؟ ماشي. يا سيدي ان شاء الله ايك الرزق يا رب. الله يسلمك يا رب. يلا يا بنتي يلا. يلا صار محل جديد. صار المحل عمو. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. واخيرا لا نعمة. واخيرا اشترينا محل، الله يخليني اياك يا صاحبي. صار عندي محل. واخيرا صار عندي محل، هاي شغال ما شاء الله عنه. ها هاي اول زبون كمان، الحمد لله امور المحل ده احلى معناته. السلام عليكم. السلام. شو معلم؟ يلا شو اخبارك؟ الحمد لله. شو مو عليك انه كانت وين راح؟ اشترينا المحل هسه اشترينا. والله يعني أيوة. صرت هون المحل؟ اهلا وسهلا. ان شاء الله مبروك. يا اخي الله يبارك فيك. بدي اسالك الموتور هذا للبيع شيء؟ والله نبيعه، ليش لا؟ تعال نشوفه. كم تدفع؟ قديش طالب فيه؟ تعال شوف اول شيء. نشوف. تفضل تفضل تعال نشوف جوا. قديش طالب فيه قلت لي؟ والله هذا معلمنا لك يا بأربعة. وهي تفضل معلم. بارك الله فيك. السلام. ما شاء الله أبو بكر ناشر ميتور ودكان، خليني أرن عليه. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. لا يا زلمة كله اشاعات، اشاعات هاي. ماشي ماشي، مصرياتك شغلة يومين. الله يسلمك. يا واخيرا صار عندي بيت، واخيرا. احسن شي اتصل على ابو بكر اشوف شو صار معه بالمصريات. الو. الو هلا احمد، شو صار معك مشان المصريات؟ مع اساس 3 ايام. مثل ما قلت لك يومين، يومين خلص، يومين نكون انا عندك. لا يا زلمة هذه اشاعات، كله اشاعات، صار ما اخذت غير اقساط. ماشي ابشر، يومين كون انا عندك. تمام. مين؟ السلام عليكم. لا بعد ما فت حليت. شلون دنيتك؟ مبروك الدار. قاعد اراقبك عم اراقب اخبارك، ما شاء الله ما انت انشهرت. اشاعات اشاعات. شو اشاعات ما اشاعات؟ يلا ما في كاسة قهوة نشرب عندك معلم؟ كاسة قهوة. الباب من هون معلم، الباب من هون. طيب شو كان بدك؟ بدي المصريات. والله هن يومين، يومين. لا والله بدي اياهم ضروري، نحن اتفقنا. يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك ابو بكر؟ يلا. بدنا المصريات، هي اشتريت دار، اشتريت ميتور ودكانة، ما ناوي تعطينا المصريات؟ ناوي من هالشهر، ها؟ 3 ايام. 3 ايام؟ 3 ايام من هالشهر بتاخذ. السلام عليكم. هلا قاعدين ضايقنا، خلص السلامة. قال 3 ايام قال، بكره بحلقها بروح سوريا مثلي مثل الناس.